الحبس ديال ميريكان كندير واحد l'annonce. ها هو 2010 كندير واحد l'annonce ليا هادي، كندير واحد l'annonce كيقلب على شي colocataire يسكن معاه لان هو sans abri، ما عنده لا دار لا دوار، كان مسكين غير في الزنقة وكان كيتمنى شي واحد يتبناه. تبناتو الشرفة العارفة ديال الهام، دخلاتو. ها ديروا screen، ديروا screen باش تقدروا ديروا traduction باش تفهموا. OK، ياك هذا هو تامر جوردان، هادشي في 2010. Donc هو كندير une annonce، واحد l'annonce، بلاتي. قبل هاد ختنا في الله ملي كانت خدامه في la prostitution، هادي راه هي الشطابه ديال الحبس، هي هادي الشطابه ديال الحبس، هي هادي ملي كانت كتمارس ها هي la prostitution، هي هادي ملي كانت دير داكشي ديال، فهمتوا، ملي كانت كتقحبن قبل ما تطيح في، قبل ما يتلاقى بها الراجل ديالها اللي هو مسكين من ذوي الاحتياجات الخاصه، شوية مونغوليا مسكين، هو هذا الراجل ديالها تلاقى بها، تزوج بها، سترها لان هي كانت ما هي راه كانت راقصه شحال هادي، voyez، كانت راقصه مسكينه، كانت كتشطح، كانت واحد الشطاحه. ما كتبلوك عليا التليفون، وما علينا، درت فلتر. المهم ما علينا الخوص، كما شفتو هو كان داير واحد l'annonce، هي ça fait longtemps كانت ما كانت شافتو، سنين ومنين ما كانت شافتو. تلاقات به، شافتو، قالت له غنجيبك عندي للدار، انا عندي بنتي من ذوي الاحتياجات الخاصة، عندي الراجل ديالي من ذوي الاحتياجات الخاصة، انا بوحدي ما كنقدرش عليهم. جابتو للدار عندها، سكناتو، عطاتو une petite chambre مع le chien في الجرده، عطاتو une petite chambre، كتحط حدا ديك القويويد بوباروكا اللي حداها الشارف الهارف هذا، وطالعه وحده كيبغي المغاربة. اش كيبغي في المغاربه؟ فينا هو هذا اللي كيبغي المغاربة؟ ما مطلع ليا الخارزي العتروس حتى هو. ها وانت اللي تجي الياس بعدا اللي كتقول كتدافع على الوطن ها هذاك راه اكثر واحد كان كيسب في المغاربة وكان كيسب في الوطن، ها وكان كيطيح بالمراة المغربية، كيطلع مغربية تيتوركيو. واش دابا باريزي ولا شي حاجة عندك دابا؟ واش تلحس ديال الباريزي؟ شوفوا كلكم منافقين وكلكم كذابه، وحتى واحد ما عنده مصداقية، وحتى واحد عمره ما جا قال لنا شي حاجة وشنا بان vraiment ديك الحاجة كاينه. كلكم كذابه وكلكم ولاد القحاب وكلكم نصابه وكلكم متبع ليا غير ال buzz، متبع ليا غير ال buzz. فيما كاينه شي موجه سبحان الله كيجي الصيف كتبان لهم فيا، كيجي الصيف كتبان لهم فيا. انسان صريح، je te vois دنيا et les lunettes de soleil. اختي دنيا les lunettes de soleil، اختي يلاه دخلت، ولا خويا يلاه دخلت من الزنقة، باقا بحوايجي، ها باقا بحوايجي، باقا ب les lunettes de soleil، ولا بغيت كاع ندير لهم انا les lunettes de soleil بحال هكا، اش حرك شطيطك فيا؟ سبحان الله، بنادم انا كنهضر وحاضي ليا مضاضري ونديرهم حتى مع 4 du matin. انت مالك شغلك؟ دابا ديك ال groupe كامل الخوت، ال groupe كامل شكون فيه؟ الراقصه والطبال، جوج نكرات، جوج خنز، جوج وسخ، زادوا معاهم شكون؟ واحد الموسخ ديال السوشيال ميديا، اخنز واحد inconnu، salut، اكثر واحد وسخ السوشيال ميديا وعطى الصورة خيبه على المغاربة لانه عدو الوطن وكيدير راسو كيبغي المغرب. والناس اللي قدام معنا في السوشيال ميديا ومتبعين كلشي شحال هادي راه عارفين اللي كاين، عارفين بان الباريزي عدو الوطن، ما كيبغيش المغاربة. كنعرفوا بانه هو من الاصول جزائرية وكيدير راسو ماشي حتى جزائرية، بزاف عليه يكون جزائري، هذاك غير من بوليزاريو ولا مع منين. وكنعرفوه بانه عدو الوطن وما كيبغيش المغاربة وما كيحملش المغاربة، وقالها مرارا وتكرارا في اللايفات ديالو. اليوتيوب لا يرحم، اللي نسى اياماتو نجبدوهم لهم اليوتيوب. اليوتيوب باقي فيه كل شيء، اي حاجة كتوقع. انا غير مؤخرا كما كتشوفوا الخوت وقع واحد المشكل، وقع مشكل لمن؟ وقع مشكل يايا، ياك واخا يا راه كيطلع معاهم كيبقى زعما ساكت ما كيدويش، mais راك طالع معاهم راك كتأيدهم حتى انت من واحد الناحية، كتأيدهم وانت عارف بان انا وياك بيناتنا المحاكم. والموضوع ديالي غيتجبد هذا العام من المحاكم. normalement الهضرة اللي كدور عليا ما خصكش تكون. انا ما كنخلي حتى شي واحد يهضر عليك في ال live ديالي. علاش انت فيك الدودة وكتطلع تقلص في ال live ملي كيكون هضر شي واحد؟ ها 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 ها. ما فهمتكمش انايا. تلاقيتو تما، شكون ملاقي في ديك ال live؟ دخلنا عليكم بالله، شكون كاين في ديك ال live؟ يلا شكون كاين في ديك ال live؟ حتى حد ما كيحملو. وياه غير بغيت نعرف النكرات اللي حياتكم كاملة وانتم في اللايفات، اش قديتو؟ اش ربحتو؟ اش درتو؟ شنو قدمتوا لينا؟ انا moi مؤخرا بعدت راسي، جبدت راسي وكنقول للناس انا ما بقيت باغا حتى نتساب مع حتى شي واحد، عطيوني التيقار. الدنيا كاين شي solde؟ باقا ما مشيتش اختي، مشيت على ال shopping هنايا، rien de spécial. المهم شكون مجموعة الخوت في ديك ال live؟ مجموع غير الزبل والخنز ديال ال social media. الهام وتامر، ديك جوج نكرات ديال الانستغرام. فوق ما تجي بعدا ديك الهام، انا جديدة في التيك توك عام، وهي كتقول لكم جديدة في التيك توك عام وزياده، وانا جديدة وما عنديش مع التيك توك. une fois طلعت لعب تحدي كتولي تعري لكم بزازلها، تولي تعري لكم حاشاكم ترمتها، كتولي تعرى لكم وتولي دير لكم شي حوايج. اما لا، هادشي عمر ما جا سبع، كيجيها غير تجيها غير شي train كتولي مسكينه طير وتنزل. انا ما عندي ما ندير بالدعم. ما بقاوش ديك شتي، راه الناس عاقوا بكم، الناس عاقوا فاقوا بكم. ils ont voulu faire louer. دير واحد l'annonce بان كيقلب على شي واحد يسكنو. المهم كما قلت لكم، هذاك خونا في الله الخوت كان كيمدح لبلادو، ديكشي عنده مشكل ما كيقدرش يدخل لبلادو. بعدا هذاك السيد ما كيقدرش يدخل لبلادو، ما كيقدرش يدخل للبلاد ديالو. شنو قال؟ حقا ولاد ما نقدرش ندخل بلادي، وانا كما دابا هاد الهام دايرة فيا خير وعطياني بويت مع الكلب وكندير لها في صباحي. السيدة alcoolique كتنوض ديما مسكينه، كتعرفوا الناس qui sont alcooliques ما يقدروش ينوضوا في الصباح، كتبقى تشرب حتى الصباح. donc ما تقدرش دي بنتها للمدرسة وتخرجها باش يديها le bus، حيت بنتها كيجي يديها le bus. كتعرفوا الوليدات مساكن اللي كيكونوا من ذوي الاحتياجات الخاصة ما كيقدروش، كاين un bus spécial ديال l'école اللي كيجي يديهم. عاود ما تجيب une bonne، جاب تامر. تامر حطاتو عندكم une bonne، يجفف ليها، ينطوي ليها، يدي لها البنت المدرسه، يطلع يدير المساج لراجلها باش ينعس، باش منين ينعس يجلسوا على راحتهم ويحطوا طبق لهم ويديروا لنا ال live ويبقاو يسبوا في المغاربه. والحجة ديالهم شنو؟ الحجة ديالهم هي حنا كنموتوا على المغرب، حنا كنبغيو المغرب. non، نتوما ما كتبغيوش المغرب، انت خويا اصلا ماشي مغربي وما تشرفناش تكون معنا حنا المغاربه. هادوك اللي كيقولوا لك حنا كنبغيوك وبغيناك، هادوك غادي تلقاهم نتوما اعداء الوطن كثار منك، حيت اللي كيبغي بلادو واللي كيموت على بلادو راه ما كيخليش البراني يسب بنات ولادو، بنات ولاد بلادو ولاد بلادو. راه ملي كتجيو كتلقاو واحد الموسخ اللي ماشي مغربي وطالع كيسب المغاربه. انا ديك النهار كان مدابزه مع امي الهرنونيه، طلعت وحده تسبك لها، ملي قلت لها منين انت، شفت l'accent ديالها مختلف، قالت لي انا تونسية ولا ما شنو. قلت لها اختي هبطي، هادشي المشكل بيناتنا، ما عندكش الحق انت تدخلي ولا تقولي شي كلمة. المغاربة من حقهم يطلعوا يعطيو الراي ديالهم. قلت لها انت بعيدة كل البعد، اش داك تطلعي ولا تقولي ولا t'as pas le droit. façon دخلت جمعيات اللي غادا ترفع شكاية على هاد الهام. هاد الهام اللي هي كتجيب لينا واحد عدو الوطن الاول اللي هو نورزينو، كتعرفوا هذاك اللي بدل الديانة ديالو، اللي ولا كيدير لنا la croix وكيصحابو مسكين راه ولا نصراني، واللي كان كيسب سيدنا، اللي كان كيسب الملك ديال المغرب، وكان كيسب المغاربة، وكان كيشوه المغاربة، كان كيطلع شي تصاور لا اله الا الله على المغاربه، وكان كيحط تصويره ديال الملك ديالنا، كيحط اما la photo ديال التراكس ويدير فيها le visage ديال الملك، ولا المهم شي حاجة بحال هكا. كان كيبغي يشوه، كيشوف زعما راه كيسب الملك، كيطلعوا هذا ولا كطلع هذا اللي ساكن معاه في الدار، اللي معيشاه معاه في الدار. حنا ما عرفناش هاد الناس واش مخلصين من شي جهة ولا شي وحدين اللي دافعوهم باش يديروا بحال هاد الشيء. راه ما يمكنش الخوت، راه تعياو تجلسوا مع راسكم وكتلقاو بان كاين شي حاجة اللي ماشي هي هذيك في هاد المشكل، راه شي حاجة ماشي هي هذيك ما كتدخلش للراس. كيف يعقل الخوت واحد الانسانة كتطلع واحد عدو الوطن، وشوية كتطلع علينا واحد ماشي مغربي اللي كيهضر كيسب غير في المغاربة؟ عمرنا سمعناه كيهضر على الاردن، عمرنا سمعناه كيقول شي كلمة على بلادو ولا شي مشكل. زعما تقولوا لي في هاد الاردن ما كاين حتى شي مشكل، تقول لي هاد الاردن زعما tout va bien، tout se passe bien، y a pas de problème، ما عندهم مشوهين، ما عندهم. Impossible الخوت. علاش عمرناش هذاك وجه الكلب اللي كيشد شعره من هنا وكيلصقوه هنا؟ علاش ما كيطلعش وقلنا الخوت هذا النهار بغيت نتكلم لكم على البلاد ديالي اللي هي الاردن، راه وقع عندنا واحد الانقلاب، وقع عندنا واحد المشكل، وقع عندنا واحد الحريق، قتل شي واحد شي حد، انتحرت شي وحده. كيطلع يهضر لنا غير على المغاربة وعلى المغرب. Regarde, argumente leur derrière live, c'est très très grave, ils ont appelé la police belge. Je vais arriver à ça, t'inquiète ma chérie, je vais arriver à ça, t'inquiète, étape par étape. J'ai pas oublié, je sais. انا ما تخافوش، وهاد الناس مشاو بعيد. ميمي t'inquiète, j'ai vu. هاد الناس مشاو بعيد، مشاو بعيد بزاف. لويزا السلام، مشاو لبعيد خوت، كبسوا، الله يكبر بيكم. هاد الناس مشاو بعيد. شفتي اليوم كما قالت الاخت ميمي، جالسين في ال live، طلعوا واحد الناكره، واحد السكيري، واحد الشمكار ديال الخلا طلعوه. هو ساكن je pense الزاوية الركنيه المنتخب الوطني المغربي من جهة اخرى. بلجيكا، ودوزوا l'appel في التليفون، في ال live كيتسمع. طلعوا الخوت، من بعد نطلع الناس. شتا نكمل غير الموضوع ديالي ونطلعكم. مرحبا بكم كاملين. كاين ال signal؟ والله ما عرفت انا، الا شفتو ال live تقال يقدر يتطفى ليا التليفون parce que ما عنديش. فيروز كنشوفك. ما عنديش ال batterie، التليفون ديالي il a un problème, faut que j'achète un nouveau téléphone. Là je dois changer la batterie, je sais pas ce que je dois faire exactement. المهم, fais gaffe, ils sont dangereux, ils ont appelé la police, je sais très bien. نزهه، شوفوا ديك الشيء كامل اللي كيديروه غير كيكرهوا الناس فيهم. دابا الناس ملي كيكونوا جالسين كيتفرجوا، صوفيا حبيبه, comment tu vas؟ دابا الناس ملي كيشوفوا الناس كيتفرجوا، كيشوفوا هاد الناس فين وصلوا ب la méchanceté اللي فيهم وبالوقاحه اللي فيهم، ولاو كيوصلوا لشي حوايج اللي هما graves اليوم.